يا مساء الورد، مساء الفل، مساء السعادة على 100 مليون أهلاوي عايشين على أرض أم الدنيا وأحلى وأجمل الأوطان، مصر العظمى. شاء من شاء وأبى من أبى، هي مصر العظمى. تحيا جمهورية مصر العظمى. مساء الورد على ملايين الأهلاوية اللي عايشين خارج مصر المحروسة. تعظيم سلام لكل أهلاوي داخل وخارج مصر. الجعان، تعالوا نشوف مين الجعان. في واحد كده انا يعني اوثق بنفسي ان انا اذكر اسمه، بيقول على زيزو جعان. طيب، الجعان اللي ساب النادي الاهلي وطفش ليله مباراه مهمه، الجعان اللي ساب منتخب مصر الاولمبي وراح يضرب في دوله عربيه وفشل ورجع، الجعان اللي كان مسؤول في بعثه المنتخب القومي في البطوله العربيه في قطر، وبعد الفضيحه اللي حصلت للقوى المصريه طلع على احد القنوات يسجل عشان الفلوس. الجعان اللي كان قاعد هيموت على كوبايه المانجا. الجعان اللي مصر كلها عارفه ان هو جعان. انت جعان على فكره، والله انت جعان وعمرك ما هتشبع لانك جعان. هو ده الجعان. اما تقول على زيزو جعان، لا انت جعان. ده يعني ده احنا هنغنيها. والله هنغنيها. وطالع بتستقوى بقطيع عامل حمله لا لتشجيع منتخب مصر. انت هوى، انت مش اسطوره. اللي عملك اسطوره زي ما انت ما بتقول هو النادي الاهلي. انت من بعد ما سبت النادي الاهلي انت هوى. كل انجازاتك على مستوى الانديه صفر. ما اعرفش خدت لي بطوله في السودان، ولا خدت لي بطوله في دوري ملوش تصنيف في اوروبا اصلا، بطوله كاس باستثناء بطولاتك مع منتخب مصر، لان كان معاك جيل ذهبي وجيل اسطوري ومدرب اسطوري كابتن حسن شحاته. انت جعان، ولو قعدنا نتكلم كتير هنفرج عليك أمة لا إله إلا الله كلها. أنت بقيت حاجة تقرف، بقيت حاجة مقززة. تعرف تتصور زي زيزو في الستيتش كده؟ تعرف تعمل زيه بعينك؟ هتعيش وتموت وأنت جعان. وأبقى الأهلي دائما وأبدا فوق الجميع، والحمد لله على نعمة النادي الأهلي. سلام يا أهلاوية.